ما شاء الله، الله يبارك. كيكتنا الشهية صارت مستوية. ريحتها عن جد بدون مبالغة عبت البيت، لفت البيت لف. مرحبا فيكم أحبائي. وصفتنا لليوم كيك جدا منعش، هي كيكة البرتقال. بداية عندي هون 4 حبات من البيض، يفضل يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. رح أعملها مع صوص البرتقال الخاص فيها. تابعوا الخطوات للآخر لتشوفوا الطريقة كتير منيح. هون ضفت على البيض 1.5 ملعقة صغيرة من الفانيليا. برشت هون قدر ملعقة طعام من قشر البرتقال. أخذت بس اللون الأورنج، ما قربت على الأبيض تا ما يمرمر عندي الكيك. 1.5 كوب من السكر، هذا نص. 3/4 الكوب من الزيت، أي زيت نباتي، أنا حطيت زيت الذرة. 1 كوب من عصير البرتقال، أنا طلعوا عندي 3 حبات برتقال كبار. 1 كوب من العصير، ضروري يكون مصفى أحبائي. وحجم الكوب عندي هون 300 مل. بدي احط عليهم هلا هذا المكون 2 ملعقتين طعام من لبن الزبادي او اليوغرت احبائي. بيعطي طراوه مش طبيعيه للكيك. بنعملهم خلطه بمضرب اليدوي. فيكم تخفقوه بالخلاط احبائي، بريق الكوكتيل، وفيكم بالخلاط اللي بيعمل الكيك، بس انا على طول بتعرفوني بقدم الحلول ليلي ما عنده الاجهزه الكهربائيه. عم لاحظ لهلا في ناس بتسالني ليلى ليه بتشتغلي بالشمال اشتغلي باليمين. انا ماني فشلوية، انا بشتغل باليمين، بس ليكو اذا بعمل هيك انه انتم ما حيبين عليكم. للناس الجايين جداد، الناس القدامى بيعرفوا انه انا بشتغل باليمين، فبفضل اني اشتغل هيك كرمال تكون الصورة واضحة عليكم. هذا هو السبب بس. هالقد كتير منيح. هلا بدي اضيف المواد الناشفة. عندي هون بالجاط 2.5 كوب من الطحين او الدقيق، وبالمنخل عندي ملعقة ونص صغيرة من البيكنج باودر. انخلوا الطحين وانخلوا البيكنج باودر احبائي. شايفين التكتلات اللي بتطلع؟ تعطي طعم تمرورة وملوحة مش معقولة. وكمان على الطحين رح ضيف قدر 1/4 ملعقة صغيرة من الملح، وربع ملعقة صغيرة من الكربونة. كتير ناس بتسألني عن الكربونة، إذا مش متوفر ما تحطوا، بس إذا متوفر بيعطي هشاشة للكيك. هلأ رح بلش نزلهم أنا وعم بخفق. بعمل جهدي إني أخلطهم كلهم، ما يضل فيه ولا ذرة طحين بعدها مبينة أو مش مخلوطة منيح مع السوائل. قشور البرتقال يلي زادوا عندي رجعت اخذت قشرهم تديعهم هيك انا عم بعمل كيكة البرتقال تعزز نكهة البرتقال اكتر واكتر. كتير طيبة برش القشر كتير. في شغلة حبي اقولها للصراحة، في كتير ناس شفتهم هن وعم يعملوا كيكة البرتقال بحبوا يطلع لونه ابيض. للصراحة انا لا، انا بحب يطلع لونه اورنج. مشان هيك جبت زعفران. هذا الزعفران هذا زعفران اصلي، في منه تقليد كمان سعره بيجي كتير رخيص. شايفين شكله كيف بيجي شعيرات. حطيت معه 2 ملعقتين من المي الغليانة، يعني تقريبا حطيت تقريبا ملعقة صغيرة من الزعفران مع 2 ملعقتين طعام من المي الغليانة لحتى أعطي هذا اللون. شايفين اللون رائع. والزعفران كتير مفيد أحبائي، ريحته بتاخد العقل ورح يعطي لون. ليكو اللون، ليكو شوفوا هلأ اللون كيف رح يفرق معكم. أنا بحب كيكة البرتقال يكون لونه كتير ميل على الأورنج.
لسه الكاميرا ظالمته للون، لسه لونه بالحقيقة أغمق. وفي شغلة بدي أقولها، يلي ما بيقدر يحصل على الزعفران أو صعب يحصل عليه، فيكن تحطوا نصف ملعقة طعام من الكركم أو العصفر. صدقوني ما حتبين طعمته بهالكمية من الكيك أبدا، حتضيع طعمته، بس رح يعطيكم لون أصفر أو ميل على الأورنج كتير حلو. هلا الكيكة صارت جاهزة عنا أحبائي، رح بلش أنا أجيب القالب يلي بدي أحط فيه الكيك. ليلي ما عنده قالب بتجيبوا أي صينية عادية وأي كباية ما حتطق بالفرن، بوعدكن حطوها هيك بالنص تتاخدوا شكل القالب، والفرن حميته تبان لبين ما اسكب وحضر بيكون الفرن صار حامي. وللناس يلي الصواني عندهم مش تيفال او جرانيت بتجيبوا قطعة زبدة، للي بدهم يستخدموا صينية ألمنيو تما يلزق. حطيت فيها زبدة وكمشتها بورقة زبدة وعم بدهنها بهالشكل هيدا، وما بنسى ادهن اطراف الكوب كمان. دهنتها بهالشكل. انا للصراحة حتى لو صينية الجرانيت او تيفال بحب ادهنها، بتعطي من برا لون للكيك كتير حلو. حنسمي بسم الله ونبلش ننزل بالكيك تبعنا. بسم الله. طبعا بنزل كل الكمية. برش الحامض وريش الزعفران يلي فيه رح يعطوكم نكهة من بعد الخبز، عن جد ما بتتخيلوا. يعني الريحة من هلأ ما شاء الله. وهيدي هي صينيتنا أحبائي، صارت جاهزة تتفوت على الفرن. ويلا على الفرن. دايما أنا بذكر أحبائي إنه بس بدنا نعمل أي كيك ضروري جدا الفرن يكون محمى مسبقا. طبعا الفرن شاعل بس من تحت على درجة حرارة 180. ولبينا ما الكيكة تاعنا استوت رح نستغل الوقت ونعمل الصوص. بدي كوب من البرتقال الحلو والمصفى، إذا ما كان حلو عندكم حطوا له ملعقتين من السكر. طبعا بعدنا بنفس الكوب. وملعقة طعام مليانة جبل بهالشكل الهيدا من النشا أو الميزينا أو الكورن فلاور. بحرك وبغليهم على النار. أول شي بحركهم شوي هيك على البارد. هلا بننتقل على الغاز. بدي اتم ايدي فيهم احبائي لبين ما يغلوا، والا النشا بيعمل كتاكيل، فبدي ضلني عم حرك فيهم. هني ما بيطولوا دغري بيغلوا. الخليط عندي بلش يتماسك احبائي، شايفين كيف قوامه صار عندي مثل المهلبية. خلص هون انا بطفي النار. ما شاء الله، الله يبارك. كيكتنا الشهية صارت مستوية. ريحتها عن جد بدون مبالغة عبت البيت، لفت البيت لف. حابة فرجيكم شو عاملة غدا اليوم. تعوا معي لهون. هاي الأكلة أنا كتير بحبها، رز وبازيلا. طبعا لسه ما استووا بس تفرجيكم شكلها بشهي. طبعا عملتها بطريقة صحية، قليت اللحمة بدون زيت، هي بالدهن اللي فيها قليتها. طبعا اللحم غنم. نحن بنحط للبازيلا توم وكزبرة. اكتبوا لي انتم بالكومنتات كل حدا بدولته شو بتحطوا للبازيلا. وفي ناس بتطبخها مع اللحمة المفرومة وفي ناس مع لحمة شقف. انا بحب اعملها مع اللحمة المفرومة، تولادي ما يعذبوني هن وعم ياكلوها. وهون عندي الرز، ناطرته تتنشف ميته شوي وسكر عليه وخفف النار تحته. ريحة الرز كتير طيبة. لكينا هيدا هو غدانا لليوم. هلأ رح نرجع للمهم، كيكتنا يلي على البرتقال. رح طلعها من الفرن وانطر عليها تتبرد شوي، بعدين بحط الصوص عليها. ما بصير حط الصوص عليها هو سخن، ضروري خليها تفتر شوي. شموا شموا يا ماما، ما اطيب هالريحة. حبايبي انا نطرت عليها تبردت شوي، صارت دافية نوعا ما. رح جرب شيل الكباية من النص.
بدي انزعج يا عون. لا ما خربت كتير، ما تعتلوا ها. تفرجيكم مزبوط. شايفين كيف شكلها جدا مقبول؟ يعني مش بس جدا مقبول، شكلها كتير حلو، ولونها عن جد احلى من اللي مبين على الكاميرا بكتير. جربت خففت الاضاءة بس ليبين لونها. بدي فرجيكم هاللون الحلو، بدون قالب، بدون خلاط، بدون مضرب كهربائي، تحصلوا على احلى النتائج. رح اقلبها بهذا الصحن. سمي بسم الله. لا عن جد ما شاء الله شو هالجمال. يعني هيدي الكيك بالنسبة لإلي أحبائي، تأعطيكم الوصف إنه كل ما يجي على بالي أنا آكل كيك، الكيك اليومي الإسفنجي العادي، ويكون عندي برتقال، أنا بعمل هيدي الكيك أطيب بألف مرة من الكيك اليومي. شكلها بشهي وريحتها، يعني شو بدي أحكي لكم، جربوها وشوفوا. شوفوا اللون، عم خفف الإضاءة شوي تيبين اللون على أصوله، لسه لونه أحلى من هيك كمان. هلا جبت الصوص أحبائي، نار عم يغلي، حتى إذا كان برد عندكم ارجعوا سخنوا، مش مشكلة أبدا. وبنزله فوق الكيك. سمي بسم الله. إذا كانت الكيكة دافية والصوص عم يغلي غليان رح يكمش عليه، ما تحطوه هو بارد أبدا أو الكيك يكون سخن، لا. نزل كل الكمية. هذا الصوص خصوصي لهذا الكيك، بيعطي إضافة وبيخلي نكهة البرتقال غنية أكتر. نزلوها شوي هيك على الأطراف، كيف لما صوص الشوكولا هيك بينزل على أطراف الكيك، شايفين؟ هلا شوي تاني هذا الصوص حيجمد، كيف المهلبية بتتماسك أو الرز بحليب، نفس الشي. وهيدي كانت الكيكة تبعنا لليوم أحبائي، بتمنى من كل قلبي تكون عجبتكم وتجربوها، وإذا جربتوها اكتبوا لي تحت بالكومنتات. طبعا ما بقطعها هلا، بقطعها بس يبرد الصوص يلي عليها، ومنرش عليها رشة سكر بودرة تيعطيها جمالية أكتر. هلا إذا بدي رش السكر البودرة حيدوبوا حيتشوا وحيتغلغلوا بقلب الصوص، لا بدي انطر عليها تتبرد تماما بعدين برش السكر البودرة. كيكتنا صارت باردة وصار فيني زينها. رح زينها بالسكر البودرة، بيعطي شكل كتير حلو. هيك كتير منيح. رح بلش قطعها، كتير طرية. صار الوقت حتى ندوق. سمي بسم الله. كتير ملمسها هش. بسم الله. بدي خلص الصحن بعدين بعطيكم رأيي. اكيد عم بمزح معكم، اكيد ما رح نطركم لحتى اخلص الصحن. عن جد كتير طيبة كتير، يعني كل حدا بحب نكهة الليمون نكهة البرتقال حينغرم بهذا الكيك. هش يعني بدوب، بتهمكن ذوبان، صدقوني ما رح تلحقوا تعلكوه، بدوب اول ما بتحطوه بتهمكم بدوب. رهيب. انا هون احبائي بدي انهي الفيديو تبعي لليوم، بتمنى من كل قلبي يكون نال اعجابكم.
ما تنسوا تكبسوا على زر اللايك اذا عجبكم الفيديو، واشتركوا بالزر الاحمر يلي باسفل الفيديو اذا لسه ما اشتركتوا، تتكبر عائلتنا اكتر واكتر. وهلا رح لكم باي.